بالياء يرى ألفا هنا فلذكره في التسمية على سورة لفظ يرى. المستقبل عند إلحاق الضمائر به يرى يريان يرون ترى تريان يرين ترى تريان ترون ترين تريان ترين أرى نرى. ولما كان في صيغ المستقبل بحيث بحث متعلق بالهمزة أوردها على التمام بخلاف الماضي. مثل شرحين لنا وحكم يرون في تخفيف الهمزة يرون نبيهم يرونك يرون نبيهم نقلهم حذف ماله كذا وهلنا أنتم تطلبوا تادا وقلب الياء كحكم يرى ولكن حذف الألف الذي في يرون لاجتماع الساكنين بواو الجمع لأن أثله يرعون يرأيون يفعل مدمهن قلبت الياء ألفا كما في يرى فالتقى الساكنان الألف المقلوبة من الياء وواو الجمع فحذفت الألف المقلوبة فصار يرون. تحركت الياء يرأيون بنيلن يرأيون تلا النار اللي فالتقى الساكنان من ياء حركة يرأيونك ضمون سندن تلالن يرى لي جن تنلن فصار يرون ثم حذفت الحمزة كما في يرى وحركت الياء في يريان بعد أود. هون واو لمن تكمت علامانه عندما توقع علامة يتعلم لذا ينون ياء انطلوا أيوة. وحركت الياء في يريان بعد أود ألف يرى في التثنية مثل ياء تثنية ليكو يهني سمة ملسا ያው ሐረካው ግን የተሟላ አይደለም አሁን እንትና እኮ ነው አሁን ገዘታ እንላ አይደለ ገዛዋ ገዛ ገዛው ረመታ መሰለ እንደሌለ لالتقاء الساكنين وعدم إمكان حذف أحدهما للالتباس كمفرد قال أيوة مع أن الحركة عليه ثقيلة لترو الحركة يا كم حركة طارئة ثقيلة من هنا جنك فتح من دي حركة من حيث هو حركة جنيا هون أخف الحركات منه أخف الحركات فتح نعم جن حركة من حيث هو من عدمه سكالله كسكون أيوة حركة لذاته كسكون سكالله جن أخف الحركات منه فتح لترو الحركة فهي كالمعدومة هون لترو يالو كبدة لما سوقدنا سكالله لما توقدي طارق سلوهنا طارق كالعدمنا طارق كالعدمنا أم لازم تقولوا إن دلنا نقول هنا كالعدم فلم تسكل عليه واختير الفتح واختير فون دلنا كيده يعني تمارنو إزاي لين اختير إنكيده لأن الألف لا بد أن يكون ما قبلها مفتوحا واختير الفتح لأن الألف لا بد أن يكون ما قبلها مفتوحا واجب يكون نحي حسن ولا يكون ما قبلها إلا مفتوحا من الألف لا يكون ما قبلها إلا مفتوحا وأن أما ما قبلها شو يكاير شلا وأن ما قبلها شو يكاير شلا ولا تقلب الياء ألفا بعدما تحركت مع أنها متحركة وما قبلها مفتوح لأنه يلزم الوقوع في المحذور الذي فر منه ثم التقاء سكينة لأنه إذا قلبت الياء ألفا يجتمع الساكنان أيوة ساكنة ألف التثنية أن يكاء يتقلبه ونو كذا دمو مقلبه يورقال التقاء سكينة تبلو يزين ساعات قالوا مفرد الناموسنو عند أنتنا فيلتبس حينئذ يريان بالواحد في اللفظ بحذف مسنى والنمفرد عندهن في المثل لن يرى بتلوهن لن يراني نو أو لن يريانو أنكم مفرد تثنية ولا أيوة عند دخول الناس بقوله بيرى
بدل من الواحد على نكو لا يرى بيرى فيلتبس بالواحد في مثل لا يرى بيرى يلو يا واحد بدلنا يتني واحد يلو فيلتبس بالواحد ايوه فيلتبس التثنية نو اهم من اللي هنا فيلتبس بيرى هنا باختصار فيلتبس المثنى لنكو ነው فيلتبس المثنى بيرى ያን يرى ምንድነው الواحد ሆኖ مفرد ሆኖ ማለት ነው واحد ማለት مفرد ነው የሙፍረድ የሆነው يرى ጋር ይመሳሰልብን واضح ነው أي فيلتبس بيرى لأن نون التثنية تسقط بالناسب فتقول في يران عند دخول لن عند دخول لن نحو لن يرى أيوة نون كوركال نون يوركال አሁን ኑሩ የሙሰና ታውቀ የለም ወይ ብትሉ ሸኺየው ለምንድነው ለን ያስገቡት እሽትባህ ያለበትን ለማሳየት እሽትባህ የሚደረመችን ነው ኑኑ ሲወድቅ እንደሚታወቀው የአምሰተ ኸምሳ ዓላመተ النسب ምንድነው حذف النون አሁን حذف النون ስናደርግ ናስብ አስገብተን ይሄ ይመጣብናል ናሲብም ይሁን ጃዚም እስከሌለ التباس የለም ታዲያ التباس በሌለበት ጊዜ ለምን አላደረግም ይሄንን التباس ያለበትን ተከትለን التباس ባለበት ጊዜ አይቻልም ማለት التباس በሌለበትም ጊዜ ባቡ ጦርድ ሆነ فتقول في يران عند دخول لن نحو لن يرى فلو قلبت الياء الفا وحذف الالف لالتقاء الساكنين وحذف الالف لالتقاء الساكنين وقيل من تباله لن يرى لم يعلم انه مثنى حذف النون بالناسب او واحد من غير سقوط حرف وانما قيل الالتباس بكونه في اللفظ اذ الالتباس في الخط لان التثنيه تكتب بالالف بخلاف الف المفرد ايهو لفظ ميلون ገደ የመጣው خط በሚለው እንዳንረዳው خط ላይማ ሙፍረድ ሲሆን በያ ነው የሚጻፈው ሙሰና ሲሆን በአሊፍ ነው خطን ማንድ ነው ለፍዙን ግን ይመሳሰላሉ ቃሎች እኮ አሉ በቃል ባንድ ተነበው ማለቸው እንትን የሚሉ ግን አናራቸውን በማየት ማዕና ይቀየራል ይሄም كثير ነው في لغة العرب አሁን በያስራና በአሊፍ ሆኖ ይለያል ነው አይተውት በخط አናመር ማዕና ይቀየራል ቃሉ አንድ ሆኖ ይያል እሽትባህ ነው ስንናገር ብቻ ነው መቀላቀል በቃሉ አለከው ለዚህ ተብሎ في اللفظ ተብሎ ተገደባል لأن التثنية تكتب بالالف بخلاف الف المفرد المقلوبة من الياء فإنها تكتب بالياء هون وير الذين أوتوا العلم بله كتبوا ويرا يرى هنا بيان سأفه بالف نو بيان سأفه مفرد يا مفرد هو يرى وأصله يجتر ما قلنا نانتي لمن لم يجمر